فهي مات فقط وقفت معايا، حسيت معاها بالدفئ وكان هي حست بيه. حتى نهار نسمع في التخرويش في الغزالة حكيت نلقى ودي معنكش، اش تعمل وليدها؟ قال لي اللغز على البنجري بوها. Pendant des années, j'ai suivi des programmes de recyclage et de formation. Alors je me suis dit que tout ceci est très rassurant. Cela contribuera certainement à mon évolution. يا دوس يا نسائي، مش انت اللي مخترع تذكروا الدباب التالي؟ مش انت اللي كان ولدك جاع تقلوا عليك بالخبز والدلبيع؟ Bring your partner round and round.